الكلبوب الجميل ده بتاع مين؟ بتاعي انا. طب وانا وانت كمان الكتكوت ده بتاع مين؟ بتاع مين يا روح احمر؟ بتاع محتي. بقى تدي الكتكوت والكلبوب لموها حبيبتك وانا لا؟ يا حرام، ده صعبت عليا. ممكن اخد الكتكوت الدوله؟ طيب ماشي. ايه الكتكوت الحلو ده لمين؟ ده انت اللي حلو. ده انت اللي حلو. ده انا هوريكي مين اللي حلو يا روح امك.